عشرات آلاف الحسابات تناقلت قصة قطة صغيرة عمرها شهر ونصف كانت تدور في ردهات وقاعات مطار محمد الخامس الدولي في الدار البيضاء. وبمحض الصدفة دخلت القطة طائرة تابعة للخطوط الجوية الإماراتية كانت متجهة إلى مدينة برمنغهام في إنجلترا. وصلت الطائرة إلى إنجلترا ولاحظ عمال المطار القطة المسكينة وسط الحقائب، وأبلغوا أمن المطار الذين حولوا القطة إلى إدارة الطب البيطري من أجل فحصها ووضعها تحت الملاحظة الطبية والنفسية ل14 يوما. الخطوط الجوية الإماراتية عرضت أن تتحمل تكلفة الكشف الطبي للقطة باعتبارها راكبا من الركاب، لكن السلطات في برمنغهام أصرت على معاملتها كما تعامل قطط برمنغهام وأطلقوا عليها اسم كاسا. بعد انتهاء فترة الحجر البيطري عرضت السلطات المحلية في برمنغهام القطة للتبني، وفعلا تلقت السلطات طلبات تبني من عدد من الأسر. المنشور الذي يحكي هذه القصة ينتهي بجملة: سافرت أوروبا، تعالجت أحسن علاج، أعطوها اسم، أخذت جنسية، عاشت مع أسرة إنجليزية، إنها الأرزاق. طبعا القصة مفبركة، إذ أن الخطوط الجوية الإماراتية لا تسير رحلات مباشرة من الدار البيضاء إلى برمنغهام، كما أن القصة تم تداولها في شهر يناير من هذا العام على أنها قطة لبنانية تسللت من مطار بيروت. لكن لا داعي للابتئاس، حيث أن هناك بالفعل قطة مصرية وهي فعلا فخر القطط العربية، تمكنت من التسلل إلى رحلة من القاهرة إلى برمنغهام عام 2015 وتحولت إلى نجمة احتفت بها وسائل الإعلام البريطانية وأطلقت عليها اسم كايرو أي القاهرة، وهي الآن بالفعل مواطنة بريطانية صالحة ومحترمة تعيش في منطقة الميدلاند. كايرو كانت مشردة في مسقط رأسها وهي الآن في الدمسق والحرير، وكأني بها تستشهد بهذه الأبيات: ما في المقام لذي عقل وذي أدب من راحة، فدع الأوطان واغتربي، سافر تجد عوضا عمن تفارقه، وانصب فإن لذيذ العيش في النصب، والتبر كالترب ملقا في أماكنه، والعود في أرضه نوع من الحطب، فإن تغرب هذا عز مطلبه، وإن تغرب ذاك عز كالذهب.